دين الله عز وجل دين الخير والفضل والإحسان، ما تمسك به امرؤ إلا فاز ونجا، وما تخلى عنه إنسان إلا خاب وخسر. اللهم اجعلنا من المقبولين في هذا الشهر الفضيل، واجعلنا فيه ممن محيت أخطاؤهم وغفرت ذنوبهم وقبلوا لديك في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا الآن والذنوب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد